وموسى ابن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد ابن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن ابن علي والإمام المهدي والإمام المهدي حجج الله حجج الله وخلفاء الله وخلفاء الله وأوصياء رسول الله وأوصياء رسول الله وأئمة الهدى। وأئمة الهدى। आज से मैं पंजतन पाक अलैहिमुस्सलाम का